السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في درس جديد من دروس تعلم لغة SQL Server 2019. في درس اليوم سوف نتعرف على كيفية عمل Insert Into على حقل من جدول له Constraint Primary Key Identity. لنفرض أن جدول كلينت هذا أقوم بالضغط عليه بيمين الفأرة ثم Design. لنفرض أن هنا في هذا الحقل في ID Client عنده Constraint Identity، أقوم بتعديلها، أعطيها هنا Yes، وأقوم بحفظ هذا التعديل عن طريق الضغط هنا Save ثم Yes. والآن من المفروض أن خاصية Constraint Identity تعطي قيمة عند الإدخال تتزايد برقم 1 عند عملية Insert Into، وأنا أريد إلغاء هذه Constraint Identity عن طريق سكريبت بمرة واحدة عند عملية Insert Into. أقوم بالضغط هنا على هذا الجدول بيمين الفأرة ثم Edit. هذا هو الجدول، ولعمل عليه Insert Into عن طريق سكريبت query ثم أكتب Insert Into Client و ID Client فاصلة nom فاصلة prenom فاصلة age فاصلة adresse فاصلة tel فاصلة payer وأغلق القوس، ثم أكتب value وأكتب القيمة للID مثلا 18 والاسم عديل أمين سن 25 الحي ثم رقم الهاتف واسم البلاد. والآن إذا قمت بتنفيذ هذا السكريبت فسوف يعطيني خطأ لأن قيمة ال ID Client هذه 18 تدخل تلقائيا عن طريق Constraint Identity. أقوم بالتنفيذ لأشاهد الخطأ. لاحظوا هنا يكتب بأن هذا الحقل ID Client له خاصية Identity. ولتنفيذ هذا السكريبت بنجاح دون اللجوء إلى التعديل من الديزاين أكتب هنا set identity insert ثم اسم الجدول client وأكتب on. أقوم بنسخ هذا السطر Ctrl C ولصقه هنا Ctrl V، وأقوم بتغيير هنا on ب off. والآن إذا قمت بالتنفيذ فسوف تنفذ العملية بنجاح. أضغط هنا execute. لاحظوا لقد تم تنفيذ هذه العملية بنجاح. أرجع إلى الجدول وأضغط هنا بيمين الفأرة ثم execute. لاحظوا لقد تم إضافة هذا السطر وأعطاه ID رقم 18. وكان هذا هو كيفية إلغاء قيد Constraint Identity في عملية Insert Into. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.